ولا يزعلون، هي حقائق يعني. نازح صح جيت وهجروك بالليل، عيالك وطنتهم ومنى وعدي. نازح صح جيت وهجروك بليل، عيالك وطنتهم ومنى وعدي، وقلت لك بيت بيتك وانت راعي البيت، دموعك من تطيح يطيحن بخدي، لو قرصة تظل اقسمها انا وياك، احط برحي بسفرتك واكل الزهدي. لو قرصة تظل اقسمها انا وياك، احط برحي بسفرتك واكل الزهدي. غدا بيتي انقلب جدره مو ماعون، ويقل انزل تغدى وقلت له متغدي، اشو بردة لحمته وطابله التهجير، ولا كن على عرضه قباله نتعارك. عيالك امنه وعد الامانة بخير، على الهجر جهالك قوم شبنارك، انده غيرتك قعدها شنو هالنوم، تركض على المنح وانا اخذ بثارك، تركض على المنح وانا اخذ بثارك، اظل انا انذبح يوميا شيله شيط، قوم وياي قوم وخل نرد دارك. على المال وعرض والكتل لو عالدين، ثلاثتهن عليك ايش تنفع اعذارك؟ هي غضبه يعني للوطن. انت على كيفك. احنا اليوم برنامج.